أبنائي وبناتي طلاب الصف الأول الثانوي، هنتكلم دلوقتي على أول درس في التريج. الدرس اسمه Basic Trigonometric. You can know from the first term sine square x sine square theta plus cosine square theta equals 1. الكلام ده مهما كانت الأنجل ثيتا تطلع أي رقم أي كائنا من كان. طبعا الثيتا دي ممكن تبقى 3x، ممكن تبقى 4x، ممكن تبقى 2y، ممكن تبقى k، ممكن يسميها لك اي مسمى. ساين سكوير انجل بلس كوزاين سكوير ذا سيم انجل ايكوالز 1، اللي هي كنا في اليونت سيركل بنقول x سكوير بلس y سكوير ايكوالز 1، والاكس ده هو الكوزاين والواي هو الساين. ده الرول ده اهم رول عندك، والرول ده بيساعدك كتير قوي في عمل حل المسائل اللي من النوع بتاع النهارده. if you divide by sine square، لو عملت الايكويشن دي كلها هعملها divide sine square theta. ما هو sine square theta divide sine square theta equals 1. لا لو تعالى لو عملت divide cosine square theta، cosine square theta divide cosine square theta equals 1. sine square theta divide cosine square theta، الساين ديفايد الكوزاين هيديك تان، يبقى تان سكوير ثيتا. 1 اوفر كوزاين سكوير ثيتا هتديك سك سكوير ثيتا. طب تعالى لو عملت ديفايد ساين سكوير ثيتا، ما هي ساين سكوير ثيتا ديفايد ساين سكوير ثيتا ايكوالز 1. كوزاين سكوير ديفايد ساين سكوير كوتان سكوير. 1 ديفايد ساين سكوير كوسك سكوير. انت المفترض برضو عارف ان الكوسك ثيتا 1 اوفر ساين، لكن السك ثيتا 1 اوفر كوزاين، الكوتان ثيتا 1 اوفر تان. تان ثيتا ايكوال ساين ثيتا اوفر كوزاين ثيتا، كوتان ثيتا هو كوزاين ثيتا اوفر ساين ثيتا. كل الرولز دي هتساعدك في حل المسائل. طب ايه هي المسائل؟ بص بقى المسائل بتجيلك ازاي، ودي لازم حضرتك تمسك ورقه وتمسك قلم وتكتب وما تكتفيش بالمشاهده. هيجي يقول لك، جايب لك اكزامبل زي اللي قدامنا ده، بيقول لك بروف ذات ان ساين الفا تايمز ساين 90 ماينس الفا تايمز تان الفا equals 1 minus cosine square alpha. again proof، عايزك تثبت ان الناحيه الشمال equals الناحيه اليمين. تعال left hand side sin alpha هكتب sin alpha sin 90 minus alpha، ما هي دي اللي بتقلب sin 90 minus alpha ده اللي هو cosine alpha. طيب tan alpha، ما هو tan alpha ده اللي هو sin alpha over cosine alpha. ما هو هنا بقى الكوزين الفا هتشيل الكوزين الفا، هتفضل مين؟ هيفضل ساين الفا تايم ساين الفا، وساين الفا تايم ساين الفا اللي هي ايه؟ ساين سكوير الفا. فاكر اشهر رول قلت لك عليه اللي هو ساين سكوير سيتا بلس كوزين سكوير سيتا ايكوالز 1. طيب ما هو ساين سكوير الفا هتبقى ايكوال 1 ماينس كوزين سكوير الفا، وهو ده كده ايكوالز الرايت هاند سايد. طيب the second example prove that 1 plus tan square alpha x 1 plus tan square x over 1 plus cotan square x equals tan square x. انت عارف 1 plus tan square اتفقنا sec square، 1 plus cotan square cosec square، يعني نقدر نقول ان اللي فوق ده sec square واللي تحت cosec square. مش السك ده يا مستر هو 1 over cosine والكوسيك 1 over cosine؟ طيب يعني نقدر نقول لك 1 over cosine square divide 1 over sine square. مش من رابعه ابتدائي ان الديفايد ده يا مستر بنحولها ملتبلاي، يعني نكتب تاني ايكوال ال 1 over cosine square نكتبها زي ما هي، الديفايد نعملها ملتبلاينج، 1 over sine square نكتبها sine square over 1. دلوقتي بقى لما نعمل ملتبلاينج 1 times sine square sine square، كوزين سكوير تايمز 1 كوزين سكوير، يعني ده ساين سكوير اوفر كوزين سكوير، مش الساين اوفر كوزين هي 10، يعني ده ايكوال 10 سكوير اكس، وده ايكوالز كده الرايت هاند سايد. برضه اكزامبل شبهه، بروف ان 1 بلس كوتان سكوير سيتا اوفر 1 بلس تان سكوير سيتا ايكوال كوتان سكوير سيتا. 1 بلس كوتان سكوير اللي هو كوسيك سكوير، طب 1 بلس تان سكوير اللي هو سيك سكوير،
يعني كوسيك سكوير اوفر سيك سكوير. الكوسيك 1 اوفر ساين سكوير. كوسيك سكوير 1 اوفر ساين سكوير، والسيك سكوير 1 اوفر كوزاين سكوير. يعني اهو 1 اوفر ساين سكوير ديفايد 1 اوفر كوزاين سكوير. الديفايد يا مستر هنحولها مالتبلاي ونكتب المالتيبليكيتيف انفرس بتاع ده اللي هو كوزاين سكوير اوفر 1. طبعا 1 تايمز كوزاين سكوير كوزاين سكوير، 1 تايمز ساين سكوير ساين سكوير، وده ايكوالز يا مستر ما هو الكوزاين اوفر ساين اللي هو كوتان، وده ايكوالز كوتان سكوير اكس. اكس سيتا، يعني هي المسألة سيتا بس أنا كتبتها اكس وده خطأ يعني، بس مش خطأ جوهري يعني، بس ماشي. يبقى هو كوتان سكوير الأنجل، وده equals right hand side. طيب تعالى يا عم، تعالى نعملها لك اكس عشان ما تزعلش، أهو اكس. Example number 4. Prove that 2 cotangent theta over 1 plus cotangent square theta equal 2 sin theta cosine theta. تعالى نجيب الليفت هاند سايد. ما هو الكوتان ثيتا كوزين ثيتا اوفر ساين ثيتا، يعني 2 كوزين ثيتا اوفر ساين ثيتا ديفايد. ما هو ال1 بلس كوتان سكوير اللي هو كوسيك سكوير. طيب الكوسيك سكوير ده اللي هو 1 اوفر ساين سكوير، فالديفايد تتحول ملتبلاي ونجيب الملتبليكيتيف انفرس يعني ساين سكوير. ساين سكوير سي اكس دي او ساين سكوير ثيتا دي، ما هو ده ساين تايم ساين، فساين هتشيل ساين، يعني الكلام ده هيبقى equal 2 sin theta cosine theta، والكلام ده equals right hand side. theta. الاكزامبل اللي بعد كده prove that tan x plus cotan x equal sec x cosec x. هو المسألة طبعا هيجيب لك مثلا tan x plus cotan x ويديك 4 اختيارات منهم هي دي. طب بس تبقى فاهم الدنيا ماشية ازاي عشان الموضوع ده هتبقى محتاجه. الليفت هاند سايد التان اكس اللي هو ساين اكس اوفر كوزاين اكس، والكوتان اكس كوزاين اكس اوفر ساين اكس. فاكرين من ثالثه اعدادي الضرب في الرجلين بيجيب حول في العينين، فالدينومينيتور كوزاين اكس ساين اكس، واللي فوق بقى ساين اكس تايمز ساين اكس اللي هي ساين سكوير، بلس كوزاين اكس تايمز كوزاين اكس كوزاين سكوير، ساين سكوير اكس بلس كوزاين سكوير اكس اللي هو ب 1 1 اوفر كوزاين اكس ساين اكس، وده 1 اوفر كوزاين اكس تايمز 1 اوفر ساين اكس. ما هو ال 1 اوفر كوزاين ده يا مستر اللي هو سك، يبقى سك اكس تايمز كوسك اكس، وده ايكوالز الرايت هاند سايد. نمبر 6 prove that cosine power 4x minus sine power 4x equal to cosine square x minus 1. الليفت هاند سايد ده تقدر تعمل له factorization difference between two square. cosine square x minus sine square x times cosine square x plus sine square x. cosine square x plus sine square x ده يا مستر ده equals 1، وال1 ده فسوخه في المالتيبليكيشن، يعني الكلام ده equal cosine square minus sine square. تبص كده بقى في الرايت هاند سايد، الرايت هاند سايد انت محتاج مين؟ محتاج الكوزاين، يعني الساين انت عايز تعمل ايه؟ تشيلها من اشهر رول عندنا، مش احنا عارفين ان الساين سكوير بلس كوزاين سكوير ايكوال 1، فالساين سكوير لوحدها اقدر اشيلها واكتب 1 ماينس كوزاين سكوير، يعني هو ايكوال كوزاين سكوير اكس ماينس مكان الساين سكوير اكس هكتب 1 ماينس كوزاين سكوير اكس. هشيل البراكت ده، يعني اهو كوزاين سكوير اكس ماينس 1 بلس كوزاين سكوير اكس، 1 كوزاين سكوير اكس بلس 1 كوزاين سكوير اكس تديك 2 كوزاين سكوير اكس ماينس 1، والكلام ده equals الرايت هاند سايد. example شبهه sin power 4 x theta minus cosine power 4 theta، ده الليفت هاند سايد،
هتعمل له فاكتورايزيشن برضو، هيديك ساين سكوير سيتا بلس كوزين سكوير سيتا تايمز ساين سكوير سيتا ماينس كوزين سكوير سيتا. اتفقنا ان البراكت الاولاني ده ب1 وال1 فسوخه في المالتيبليكيشن، يعني الكلام ده هيديك ساين سكوير سيتا ماينس كوزين سكوير سيتا. برضو انت تبص للرايت هاند سايد، انت محتاج مين؟ الكوزين، ومش محتاج مين؟ ان الساين سكوير. الساين سكوير سيتا عشان تشيله وتكتب مكانه ايه؟ 1 ماينس كوزين سكوير سيتا. 1 ماينس كوزين سكوير سيتا، ال1 هكتب ماينس كوزين سكوير سيتا ماينس كوزين سكوير سيتا، ده يديك ماينس 2 كوزين سكوير سيتا، وده كده ايكوالز الرايت هاند سايد. كوزين بروف ان الكوزين باور 4 سي ماينس كوزين باور 2 سي over ساين باور 4 سي minus ساين باور 2 سي equal sec سكوير سي minus tan سكوير سي. مش ده اقدر اخد كومن فاكتور من النوميريتور كوزين سكوير سي، واقدر اخد كومن فاكتور من الدينومينيتور ساين سكوير سي. كوزين سكوير سي تديك كوزين سكوير سي ماينس 1 في البراكت، وتحت ساين سكوير سي ماينس 1. طيب ما هو كوزين سكوير ماينس 1 اللي هو نيجاتيف ساين سكوير، طب والساين سكوير سي ماينس 1 نيجاتيف كوزين سكوير سي. يعني هنكتب ادي الكوزين سكوير كتبناها، وده هيبقى نيجاتيف ساين سكوير. طب وبرده البراكت اللي تحت ده نيجاتيف كوزين سكوير. النيجاتيف هتشيل النيجاتيف، الساين سكوير هتشيل الساين سكوير، والكوزين سكوير هتشيل الكوزين سكوير، يعني الكلام ده ايكوالز 1. مش ال1 ده ايكوال سك سكوير ماينس تان سكوير؟ مش انت عارف 1 بلس تان سكوير ايكوال سك سكوير؟ 1 بلس تان سكوير ايكوال سك سكوير، يبقى السك سكوير ماينس تان سكوير ايكوالز 1، وده ايكوالز الرايت هاند سايد. في الاكزامبل نمبر 9 تعالى بقى، انت دايما تقول لنفسك فين الحته اللي فيها اجزاء كتير، فين الحته الرخمه؟ هي الرايت هاند سايد. تعالى اكتب هنا ساين سكوير اكس بلس ساين سكوير اكس تان سكوير اكس، ناخد ساين سكوير اكس كومن فاكتور. ساين سكوير اكس ديفايد ساين سكوير اكس ايكوال 1. ساين سكوير اكس تان سكوير اكس ديفايد ساين سكوير اكس ديك تان سكوير اكس. 1 بلس تان سكوير اكس اللي هو سيك سكوير، يعني اهو ساين سكوير تايمز سيك سكوير. مش السك ده 1 اوفر كوزين، يعني الجزء الاولاني ده ساين سكوير اكس تايمز السك سكوير، مش ده 1 اوفر كوزين سكوير؟ لما نعمل المالتبلاينج بقى ساين سكوير تايمز 1 اللي هي ساين سكوير، 1 تايمز كوزين سكوير دي كوزين سكوير، وساين سكوير اوفر كوزين سكوير الكلام ده ايكوالز تان سكوير اللي هو ايكوالز الليفت هاند سايد. ايكوالز مين؟ الليفت هاند سايد. الليفت هاند سايد. وكده الحصة خلصت، وكده والدرس ده احنا هنكمله يا شباب مع بعض.